السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سابغ النعم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا دافع النقم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا بارئ النسم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا جامع الأمم ونعم الوكيل. يا جامع الأمم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا شافي السقم حسبنا الله ونعم الوكيل. يا راحم العبرات حسبنا الله ونعم الوكيل. يا منزل البركات حسبنا الله ونعم الوكيل. يا جامع الشتات حسبنا الله ونعم الوكيل. يا سامع الأصوات حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذه ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. يا رازق المقلين. يا راحم المساكين. يا ولي المؤمنين. يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجربي وإصراري على نفسي وأتوب إليه. يا رحمن الدنيا يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تؤتي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدت لهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن اتق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اللهم أنت
تنقطع الرجاء إلا منك وخابت الأمل له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري اللهم ختم اللاثقة ومن حيث لا أحتسب فرجا ولا خرجا وارزقني من حيث أحتسب اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به من في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم